اهلا شيرات، كي راكم دايرين وكي عشيتو، كي راكم مع الوليدات؟ جمعه مباركة على الجميع. اليوم هذا الفيديو تاع نهار الجمعة. هذا المقطع كنت درت لكم في الفيديو اللي فات، وبغيت نفكركم الشيرات بال produit اللي درته. deux produits درتهم المرة اللي فاتت، اللي ما شافش الفيديو يروح يشوفها، خلطه رهيبة عجيبة. والخلطه الثانية والعفسه الثانية اللي درتها باش ال joint تاع ال machine à laver ولا لي يشعل شعيل. وهنا درت lavage تاع la cuvette، وبغيت ندير معكم شوية بركوكس تاع شعبان. الشيرات، وصلنا لهذه المرحلة وراكم تسمعوا فيا، ديروا لي like ونصلوا على النبي. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. كي راكم الحبات؟ كي راكم الشابات؟ كي راكم الزينات؟ كي على بالي يديكم محروقين ب les produits. تبعوا شوفوا الحلقة تاع المرة اللي فاتت، الحلقة الشابة الشيرات، فيها واحد ال produit ما يحرق لك يديك ما والو، غير مصوالحك اللي في الدار. هذه هي الشيرات. اليوم بغيت ندير مع خواتاتي بركوكس، ما على باليش، نظن صحاب الغرب عندهم بركوكس وحدهم والشرق وحدهم، والله اعلم، parce que حنا نعتمدوا بزاف المرقه الحمراء ولا la sauce الحمراء، وتعرفوا شامة. ندير لكم الماكلة اقتصادية، شوية لحوم شوية من شوية بالهي، والطياب تاعي ساهل ماهل. هنا كانت باقت لي نص باطه تاع الطوماطيس هذيك اللي كانت في ال congélateur، هوتها الفريجان دابت درتها تما، ودرت الثوم اللي كنت حضرته من تحضيرات رمضان، ودرت هنايا زدت الطوماطيس، attention تجيكم حامضه. وهنا درت قزبر، ودرت طريف ربع صدر تاع الدجاج مع الرقبه، ودرت حبه بصله متوسطه الشيرات، ثلاث حبات تاع الزروديه. هادو كاع نديرهم ضربه واحدة الشيرات. وهنا راني شاعله على النار، راهي ناقصه كاع، حتى نوجد كاع الصويلحاتي نزيد لها شوية ونخليها تتقلى الشيرات. هذه هي، هذا البركوكس يجيكم ساهل ماهل وقت ما ونضتي ديريه. انا puisque راه الجمعة نفطروا مور كسموه مور الصلاة، نديره حتى مع 11:30، 12، انا وقيله 12 راني ندير فيه، وجد مع الزوج وجد. هنا درت الملح ودرت وحده تاع جامبو، هذه اختياري، اللي ما تبغيش ديرها ما ديرهاش، واللي تبغي تكثر الدجاج ولا هذيك حاجتها، وكاين اللي بغى يدير الكفتة وكل شيء. المهم الناس اللي تبغي دير الكفتة حتى طيب la sauce وتطحنوا، جبدوا ديك الكفتة طيبوها في ديك la sauce. هنا درت شوية قرفه وهذا طرشي حار، ماشي مرقد، normal خضر. انا هاد الكمية دايرتها راني من مشتا دايرتها في ال congélateur، راهي نفعتني. الناس اللي راهي ضد ال congélateur، ال congélateur تاع القليل. المهم درت مغرف تاع طوماطيس تاع القوطي الشيرات، وجا واحد البركوكس وش نقول لكم، نشهيكم في الجنة الشيرات. المهم قرفتي على يديك، كي تشهي حاجة ديريها بيديك، ما تطمعي حتى وحده ديرها لك. درت هنايا شوية راس الحانوت، وغادي نقول لكم les épices، ها الفلفله الحمراء خيتي، وزيدي ماشي شري les épices شيرات. انا من نوع تاع الناس اللي كاع العام وانا نلم، كي يجي رمضان قاطع الحوانيت، عندي ما عنديش. هنا درت الكركم، شوفوا الكركم ولا الكركب كيسموه، هذاك اللون الشباب تاع بركوكس يجيكم من الكركم الشيرات ولا من الكركب ولا هذه سكينجبير. درت نص مغرف ثاني les épices، ما تقوش تقوى حتى لديك الدرجه، وكي يكون راس الحانوت شيرات شباب ثاني يجيكم علامة. هنا درت شوية حرور، ما كثرتش parce que عندي جوية، واللي ما يبغيش الحار يقلع هذاك الطوشي، mais حنا نعرفوا في الطبيعة تاع بركوكس اي يجي حار شيرات. وهنا غادي نخلط كلشي ضربه واحدة ونخليها تتقلى. هذا ما كان عندك كرافس ديري، انا ما كانش عندي كرافس، بركوكس يبغي ثاني الكرافس. وصاي الشيرات، ويجي واحد البركوكس الشيرات. وهاد الكمية اللي درتها توكل عائلة كبيره. غير انا تاوعي يبغوا بركوكس ويديروا ركبه ونص تخيتي ويجمعوا بصحاتهم، وكي نفرح كي ياكلوا وليداتي. شوفوا هنا كي تقلات هذيك الطوماطيس برك تذوب وتتقلى مع هذوك الصوالح كاع، رموا المحامي. هذا مكان. وهنايا الحمص، بركوكس يبغي الحمص. هنا من تحضيرات تاع رمضان كان عندي، شريت 2 كيلو الحمص اللي شريته في الصيف، كمل لي شريت 2 كيلو، رطل normalement كليته، وهذا normalement كيلو ورطل شمختها كاع ونديرها في ال congélateur. هذا ماشي غير رمضان bien sûr، المهم انا نديرها في ال congélateur وراه قاعد. وهنا نولوا الوصفة تاعنا. ها هو بركوكس بعد اللي مرقت عليه، نخليه حتى يبدا يغلي ونبلع على cocotte، bien sûr نرمي الحمص ونبلع على كوكوت. كي ساوا كي طابلي، هاني قلعت الحمص وقلعت القرفه وقلعت اللحم اللي هو الدجاج وقلعت القزبر، وغادي نرحيه في درحه. انا نبغي فيه نرحي في هذا الرحى تاع الاخر، parce que ال mixeur يبيض. ولا ما عندكش نتيا وعندك غير mixeur، قبل ما ترمي خليه يطبخ، parce que نعرفوا هذاك الطبيخ على نار خفيفة غادي يرد la couleur la sauce تاعك. كي تديريها بال mixeur تبيض لك. هذه astuce، ديريها فوق النار ونقصي لها، غادي مع هذاك من تبدا تطبخ غادي نروحها، غادي يولي لها هذيك la couleur تاعها. هذه هي الشيرات. هنا مانيش عارفه كنت نهضر لكم الشيرات. المهم هذا هو presque 90% من الوصفة تاعنا. هيا وهنا غادي نرحيها في هذا الرحى اليدويه. هذه راها عندي كاع من درت الدار، ايه هاني في من 2006، يعني في شحال من عام سيدي. نتفكر اما كتقولي هذه شريتها كاع من زاد خوك الكبير. انا عاقلة اما كان عندها رحى شريتها من زاد خويا الكبير، الله يرحمه ويرحمه، الله يرحمه. الشات هو ما مشي محتاج للرحمه، parce que هو déjà كان مريض مسكين، ما دار حتى ذنب في حياته. الله يرحم بويا وجميع كاع موتى المسلمين في هاد العواشر. المهم الشيرات، الواحد كيتفكر شوية ينضر صحيح. المهم الشيرات، لو وصلتوا هنا لهاد النقطة ديروا لي like و partage الفيديو الله يخليكم، والله يرحم كاع الموتى تاعنا الشيرات، وسمحوا لي. كما قال لك دار بلا والدين خالية وصاي، انا دار بلا بويا خالية كاع ما كانش. المهم نولوا الوصفة تاعنا واللي هي بركوكس الشيات. هنايا غادي نطحناه. خاص بركوكس ينطحن حتى طيب الخضرة غاية، ماشي طيب نص طياب تطحنيه، بتجيك la sauce تاعك شابه. ودائما المقدار تاع الماء ما يكونش بزاف باش ما يجيكش مايه. هذه هي الشيرات. شو كنت باغي نقول ونسيت يا ربي الزين. وكنت باغي نفكركم بالفيسبوك تاعي. كنت قلت لكم جماعة شامة الزينة هو المجموعة تاعنا، واللي دخلتوا ما كنتش تتفاعلوا فيها بتاتا، حتى ونحط لكم منشور ما كنتش تتفاعلوا. والمسؤوله تما راني انا، راني روتين شامة. الناس اللي مسحقين باش يتفاعلوا مع بعضهم، قلت لكم حطوا وصفات، حطوا روتينات، تصاور كيما هكا، نتوما بروحكم تنشطوا. نتوما كي تولوا تبارطاجيو الروتين تاعكم يتفاعلوا معكم البنات، نتوما بروحكم تنشطوا باش يروح لكم هذاك الخوم اللي يجيكم فترة لفتره. هذيك كاع رانا نمروا فيها. هذوك الاخر يحفزكم، هذوك الروتينات تاع وحده تحط الروتين تاعها ولا طياب ولا اي حاجة يحفزك تنوضي ديري حاجه. تكوني باغية ديري حاجه، قهوة وكرهم dégoûtée، تشوفي وحده دايرة ديك الحاجة تنوضي ديريها. كيما انا كنت نحط لكم البسس، نحط لكم الكحك، كاع شحال من وحده سياته. donc نتوما تاني كيف كيف، تاني في الروتينات، وحده تكون باغية تنقي دارها وتشوف وحده ناض تنقي، دير courage تقول لك انا تاني نوض نقي ونسقم وكلشي. كي شغل مرات نقعدوا نهار يضمن نهار. هذه هي. المهم هي la sauce تاعنا الشيرات. بغيت نفكر تاني الاخت اللي قالت لي نتواصل معاك. كاين جماعة شامة زينه، فيها انا مسؤولة تما، ال profil تاعي تما روتين شامه، تواصلي معايا. هذه هي الشيرات. نخلوه يطبخ على النار هذا ونرمو عليه، كي يطبخ نرمو عليه البركوكس تاعنا وصاي. هنا دائما نقصو شوية en cas où جا ناشف ولا قاعدة تكش شويه، تبغي من بعد تحميها تزيدي ديك la sauce باه ما يجيكش ناشف. انا البركوكس تاعي كي ندير الشيرات، سواء اللي نشريه، نشري انا عماد البركوكس، نشري عماد، سواء اللي نشري هذا ولا اللي نبركشه بيديا، يقعد الغدوه من داك يقعد علامه. علاش؟ كاين طريقه تاع التفوار وتاع التشماخ. كاين بزاف اللي كيتشمخه حتى يولي خبز، لا هو غير تشمخيه شوية يقعد عاصي. كاين اللي ما تعرفش تشمخه، تشمخيه même pas 5 دقائق، شليه وقلعيه وديريه في القصعه. راني نقول للمبتدئات، على بالي بلي يعرفوا راهم يعرفوا. كي تشمخيه وتخليه يقطر très bien très bien، ديريه في القصعه، حليه، خليه ينشف علامه، ماشي كاع ينشف ينشف، بصح ما تحسيش ما يفيدك، يعني كي توشيه بيدك ما يخليلكش يدك مشمخه. ومن بعد ديريه فور، كي تفوريه تاني تفويره واحدة وفقط، يطرى شويه، ما غاديش يطرى كاع كيما تاكليه. ومن بعد عاد ترميه في البركوكس، وفي البركوكس خليه يطبخ. ومين طيبي في البركوكس تاني ما طيبيش حتى يطيب يطيب كي تذوقيه، لا هو غادي كي طيبيه غادي تخصه ديك شوية صار له كيما الروز، كي تخلي غير شوية تبلعي la cocotte تاعك يولي عليه داك الصهد يزيد يطيبه. كاين اللي قبل ما ترميه في la sauce déjà من التشماخ ومن التفوار يكون déjà يولي طايب، دوقي هكا كيما الطعام، دوقي هكا تاكليه تصيبيه، يعني كيما نقولوا قابل للاكل. لا تما عارفه روحك بلي ماكش تخدميه نيشان، وعلى بها كي راكي طيبيه ولا تقعد لك شوية يتعجن. كاين اللي تقعد لها شوية ولا تبطى باش تحطه يولي خبزه. هنا toujours نرمو الحمص تاعنا باش يدي شوية هذوك les épices وكاع. وكاين اللي يبغي يطيب الحمص تاعه يطيبه وحده، يطيبه وحده. هذه هي. وتخليه يطبخ، تخليه يطبخ على نار قليله البركوكس تاعك. وكيما كنت تشوفوا تزيدي الرشه الاخيرة اللي هي تاع راس الحانوت، وزدت شوية قزبر ما بانش هنايا، نظن راني زدت، مش عارف صورتها ولا لا. زدت القزبر وزدت راس الحانوت، واللي يبغي يزيد جامبو زيد، وتذوقوا لا خصها الملح زيدوا شوية ملح. وهذا هو البركوكس تاعنا الشيرات. شهيتكم في الجنة، واللي راهي تتوحم نقولها سمحي لي، هذا هو البركوكس تاعنا تاع الناس الغرب، وحنا العبابسه نديرو بهذه الطريقة، وكاع الغرب يديروا بطريقة واحدة. كاين اللي يزيد عشبه ينقص عشبه، كاين اللي يدير الفول يدير الجلبان، هذوك الصوالح اختياريين مع التعمير. السلام عليكم.